مشهد رأسي من ميدان التحرير، خبئ قصائدك القجيمة كلها، مزق دفاترك القجيمة كلها، واكتب لمصر اليوم شعرا مثلها. لا صمت بعد اليوم يفرض خوفه، فاكتب سلاما إلى مصر وأهلها. عيناك أجمل طفلتين تقرران بأن هذا الخوف ماض وانتهى. كانت تداعبنا الشوارع بالبرودة والصقيع ولم نفسر وقتها. كنا ندفئ بعضنا في بعضنا ونراك تبتسمين ننسى بردها. وإذا غضبت كشفت عن وجهها، وإذا غضبت كشفت عن وجهي، وحياؤها يأبى يدنس وجهها. لا تتركيهم يعبروك بأنني متمرد خان الأمانة أوسها. لا تتركيهم يعبروك بأنني أصبحت شيئا تافها وموجها. فأنا ابن بطنك وابن بطنك من أراد ومن أقال ومن أقر ومن نهى. صمدت فلول الخائفين بجبنهم، وجموع من عشقوك قالت قولها.